هلا، وشلونكم؟ وصفتنا اليوم كرات الدجاج مقرمشة ومحشية، كلش راح تحبوها، سهلة وطيبة وسريعة. تعالوا نسويها سوية. أول شي راح نحتاج صدر الدجاج، نثرمه بمحضرة الطعام ويطلع عندنا بهذا الشكل. أخلي عليه ملح، فلفل أسود وقشر ليمون، ونعجن ونتركه على صفحة. بعدها نحضر الحشوة: بوتيتة مسلوقة، جبن موزاريلا، ذرة، نخلي عليهم ملح وفلفل أسود ونعجن. ناخذ جزء من الدجاج وأفتحه بهذا الشكل وأحشيه بالحشوة اللي حضرناها، نقفلها بهذا الشكل ونكورها، وأسوي كل الكمية بنفس الطريقة. تطلع عندنا الكرات بهذا الشكل، وأسويها أحجام متساوية حتى تستوي بنفس الوقت. بعدها أخليها بالطحين، بعدها بالبيض، بعدها بالبقسم، نلوثها من كل الجوانب بهذا الشكل، وهم نسوي كل الكمية، تطلع عندنا بهذا الشكل. أقليها بزيت غزير على نار متوسطة وتطلع عندنا بهذا الشكل، ذهبية ومقرمشة وكلش حلوة. نقدر نفرزها لأي وقت ونقليها وتطلع عندنا بهذا الشكل. وبهيج أقول لكم سامكم العافية.